السلام عليكم اخوان. هاد الحصه هذه ان شاء الله غادي نحاولوا نجاوبوا على واحد السؤال ديال واحد الصديق. هاد الصديق هذا كنت نتفرج في شي فيديو من لي فيديو ديالي وكان طرح عليا واحد السؤال ديال واش ممكن انه يقدر امبورتي، واش يقدر يكون مثلا ان ايشونج ما بين كوفاديس و اوتوبيست. وعنده واحد السؤال واحد اخر هو واش ممكن ندير امبورطاسيون ديال ان بروجي اللي ديجا تخدم مثلا في بيست فيغ اوتو بيست او لا فيغ كوفاديس. انا نبغي نقول له بانه راه ممكن. انا جاوبته الصراحه بوي، ولكن من بعد فكرت انني نجاوبه نيت بفيديو باش تكون الامور واضحه. اول حاجه هو انه هاد ليشونج ما بين بيست وما بين اوتو بيست كاين من شحال هادي، كاع من لي فيرسيون القدامين الوالا، بغض النظر على هادو الجدادين ديال الكانز والسايز والديسات وهذا. كانت ليشونج كان من دائما كاين، غير هو بحال دابا ليشونج كنظن حتى ما بين كوفاديس وما بين اوتوبيست كاين، غير هو انا كنظن كاين غير في دان سول سونس، يعني تقدر تخدم افيك كوفاديس فير دي. كنظن هنا بروجي لينيير تقدر تخدم بروجي لينيير وتاكسبورتي الاوتوبيست، حيت هنا ما تقدرش دير امبورتي. نورمالمون tu peux pas importer un projet autopiste على ما كنظن. و لحد العلم ديالي انا، لان ما كنخدمش بزاف كوفاديس صراحه، ولكن هنا تقدر تامبورتي ان بروجي لينيير، يعني كوفاديس تحولو لبروجي autopiste. Bien sûr, tu peux importer عاوتاني un fichier piste, tu peux importer un fichier LandXML هذا ديال Monsura. un fichier LandXML on peut l'importer حتى هو un fichier Monsura l'autopiste اللي عندنا حنا هنايا. دونك القضيه ديال ان كوفاديس واش تقدر تامبورتي، كنظن حتى هو ممكن، غير غادي يكون مختلف شي شويه، غادي يكون لا مانيير مختلفه. المهم انا لحد العلم ديالي انا ما فراسيش، ولكن غنحاولوا نديروا ان بوتي اسي باش نشوفوا كيفاش داير. انا حاولت نخرج ان فيشي اكستيريف دونك من بيست. اللي ما كيعرفش كيفاش يدير يخرج اكستيريف، انا نفتح انا واحد في بيست عندي قديم، كان عندي شي فيشي قديم دونك مصايب لي فيشي بيست هما هادو اللي ما كيعرفهمش، هما هادو. دونك عندي هنايا ان فيشي بيست، غير باش نكونوا واضحين غادي نجيو باش نفيريفيو واش كيخرج لنا لي ميم فوليوم ديال التيراسمون. دونك غادي نجيو لهنايا وغادي نبينوا له لي فوليوم ديال التيراسمون. كنظن دابا زعما في الوجود ديال هاد لي لوجيسيال كلهم الواحد ما يحتاجش يهضر على بيست دابا، لان صافي سي ديباسي. دونك حنا غادي نعقلوا على 8864 فاصله. نورمالمون غتكون هنا الفاصله. لو سول ديفو ديال بيست هو انه ما كيعطيش لي فيرغول في لي كومول في الاخر، ولي غومبلي 1321. دونك غادي نخليو هذا محلول، وغادي نمشيو نشوفو الى عيطنا عليه هنايا في اوتوبيست افيشي، وغنجيو انترفاس امبورتي بيست. دونك هنا امبورتي بيست كتسمي لو نون ديال البروجي اللي بغيتي، لي بريفيكس كتسميه اللي بغيتي. هنا لي زيشيل ديال بروفيل اون لون بيان سور عندنا السنتيام في المليام، وهنا كتخلي له هادشي مكوشي، ولا الا بغيتي نتايا ديكوشي له شي حاجه راه كديكوشيها له. كتقول له فيشي اكس تيريف. خلاص الاكس تيريف هنا كي درنا خرجناه، كنجيو نورمالمون كنجيو لهنا. باردون، دونك خاصني نسدد الفيشي هذا، خاصني نسد الفيشي باش ما يبقاش يعطينا هذا الميساج هذا. دونك هنا عقلوا على 8864. دونك باش نعرفوا كيفاش نديرو نخرجوا له فيشي بيست تيريف، كدير له فيشي اكسبورتي ان فيشي تيريف تو سامبلومون كتاكسبورتيه. دونك نرجعوا ل الاوتوبيست، كتقول له فاليدي، كيدير ان بتي تريتمون تو سامبلومون، وكيخرج لك لو بروفيل الفوق مثلا، وكيخرج لك لو تراسي ديالك افيك لو تي ان ديالك افيك تو لي تروك. دونك انت كتجي يسوفي باش تجي غير لابياج مثلا لهنايا، و تو بو شونجي هاد لابياج باش ما يعطيهلكش غير هكذا، باش ما يعطيهلكش ناشف كيف ما كنقولوا بحال هاد الطريقه هذا. دونك لابياج ديسيني لي زونتيتي دو دي، مثلا ديسيني لك لي بيني ديال الطالو،
ديسيني لا لين دومبريز، ديسيني لا لين لونجيتودينال. نقلبو هنايا هو راه كيعطيك لي ليني. دونك هنا لابياج كوتي لي ديفير ديسيني اون 2 دي، ديسيني لي باربو دو طالو. دونك كتقولو فاليدي. نورمالمون هو راه مخرجهم دابا. دونك انا الا جيت وطفيت هاد لا تريونغولاسيون اللي عندي هنايا ها هما. دونك كيف ما هو مصايبهم، ها هما الحمر اللي بالغون بلي والصفر راه دي بلي تو سامبلومون. دونك بغينا نتاكدوا من هادشي كله، غنجيو لهنا نقولوا له ديسان ديال ديسان لي بروفيل اون ترافير. دونك شي واحد اللي عنده ان فيشي مخدوم ديجا بيست ولا توصل بشي فيشي ديجا مخدوم بيست، راه il peut l'exploiter في اوتو بيست او لا في كوفاديس. هو مثلا مولف كيخدم بكوفاديس راه كيقدر اكسبلواتيها. هانت دونك هنا نجيو نفيريفيو ديسيني بلوتو هنا ديسيني باردون ديبلي رومبلي. دونك هنا ها هو الى جينا لافان باردون سي 8864 والرومبلي 1320. دونك سي لا ميم شوز. وكيبقى كتبقى القضيه ديال انه كيفاش تامبورتي باردون. دونك باش نجي نفتح هذا كيفاش دير تصايب مثلا. غادي تجي لهنا ان نوفو بروجي بحال دابا انا هنايا كرييت ان نوفو بروجي. il suffit باش تكريي مثلا ان اكس كريي. كتجي تكريي ان اكس مثلا جو سي با كومون مثلا هكا. دونك هنا فيدي الى بغيت عاقل افيشي ايديتي بارامتراج امبورتي. هنا ما بقيتش عاقل صراحه الله، ولكن نورمالمون هاد نوفو بروجي تقدر تاكسبورتيه. دونك غادي نمشيو ديريكتومون هنا انسيري اكسيون بورجي كريي. دونك هنا ما كنديرو له حتى حاجه. غادي نرجعو الاوتو بيست ديالنا افيشي انترفاس وكتجي لهادي وكتقول له بروجي لينيير اوتو بيست. هو كيقول لك فوليفو كونفيرتير لو بروجي نوفو بروجي اون اوتو بيست، كتقول له وي. وهو كيحول لك انت كاين بروجي بيست وكاين نوفو بروجي اوتوماتيكمون. انا ما بغيتش انا مازال كنت عاقل على لا فيرسيون القديمه كانت فيها ماشي بحال هادي، ولكن نقدروا هنا باش نتاكدوا بانه هو نسميوه مثلا فري. ونقولوا له مثلا هذا هو التي ان ديالنا. كرييو له واحد لاكس كيلكونك كيف ما كان. دابا هادو غير دي زيسي انا كنسيي لان براسي انا ما شحال هادي ما خدمت بحال هكا. ما بغينا نجاوبوا على السؤال. دونك مثلا بغيت انا غير هاد لاكس كنقدر نسد كاريمون هادشي ديال كوفاديس، لان انا بالنسبه ليا راه كوفاديس واوتو بيست راهم واحد، راهم بحال. دونك هنا انترفاس بروجي لينيير. هو كيقول لك voulez-vous convertir projet linéaire free en projet autopiste. كتقول له وي تو كور. هو فري هو حولو لاوتوبيست. واوتوبيست راه تقدر هنايا بيان سور دير لا طابيلاسيون، تقدر تافيكتي. راه نفس الخدمه اللي غادي تخدمها هنايا افيك كرياسيون بار بوين ولا بار كوش غادي تلقاها هنايا او نيفو ديال كوفاديس بروجي لينيير. انا بالنسبه ليا هاد لابار راه سي لا ميم شوز كو هاد لابار. يعني الواحد غير ما يحاولش بلا ما يعذب الراس ديالو، راه سي لا ميم شوز. انا il vaut mieux يخدم باوتوبيست. كاين ان تري غون ايشونج هنايا خير من انه يمشي يخدم مثلا بكوفاديس هنايا بوحدو. يقدر مثلا يكون عنده ليشونج غير مع اوتوبيست. زياده على ذلك هو ان هنايا مثلا انترفاس نقدر نقول له اكسبورتي بار اكس ام ال. مثلا هاد فري ماشي فري، نجيو لهذا اللي بروفيل كبير شي شويه باش يبان لنا. انترفاس اكسبورتي فيشي لانديكس ام ال. غادي نقولوا له اكسبورتي ديسان دو لانديكس ام ال، نعطيوه لو شومان ديالو فين يمشي. دونك نسميوه مثلا فري. غنديرو فو فير فيت باش الفيديو ما تكبرش بزاف. دونك هنا كيقول لك عطيني واش بروجي لينيير واش نوفو بروجي اكس فري. يقدر اكسبورتي لك. دونك دابا هاد لانديكس ام ال غادي يشارك لك
كلشي داكشي اللي عندك لداخل يقدر يشركوا لك، انت كديكوشي له داكشي اللي بغيتي كتخليه واللي ما بغيتيش كتحيدو. دونك كنجيو المونسورا مثلا، وبيان سور هاد القضيه راه كاينه في المونسورا من الفيرسيون 7 8 9000 راه فيهم كاملين. دونك فيشي نوفو مثلا، نتسناو نمشيو للبروجي لينير حيت فين غنقدروا نامبورطيو، وتقول له امبورتي. هنا حتى هو عنده ان تري غران تري غران شوا ديال لي زيشونج. عندك لي فيشي بي ار اكس زد، لي فيشي تي ار اف اللي اختارينا قبيلات ديال بيست وديال اوتو بيست، فيشي اس اش بي ديال سيغ، لانديكس ام ال، لي فيشي ماكاو، المهم اللي حبيتي. دونك هنا غنجيو حنا اللي كيهمنا دابا هو لانديكس ام ال، ها هو فري، كنقولوا له اوكي سويفون. هنا كتعزل له داكشي كله اللي بغيتي، او لا اللي غير جوست اللي بغيت. مثلا انا جوست فري، او لا نوفو بروجي، او لا بور لو مومون غادي ندير كلشي باش نشوفوا كيفاش داير هادشي. Les axes projets linéaires importés ne contient que les éléments fixes. Vous devez rechercher les automatiquement la liaison. دابا هو كيقول لك انايا واش كاين غير لي زيليمون فيكس ولا دي ليزون. هو عنده بالنسبه له لي رايون كاين لي ليزون وكاين لي رايون. دونك حنا هنايا حيت هنا كاينين دي ليزون في داك لي فيشي بيست القديم كانوا هنايا بحال دي كلوتويد. دونك حنا بالنسبه لينا ماشي سوقنا حنا في هاد ليزون، هو امبورطا داكشي اللي بغا. وهذا لي زاكس اللي كرييت دانييرمون. دونك كنقدر نجبد اللي بغيت افيك لو بروجي ديالو. لو سول ديفو اللي غيكون عندكم او نيفو ديال هاد او نيفو ديال مونسورا هما لي بروفيل اون ترافير. لي بروفيل اون ترافير الديفو اللي فيه هو انه كيكريي كل بروفيل كيكريي له اوتوماتيكمون لو بروفيل اون ترافير ديالو. دونك صعيب باش تموديفي فيه. هذه اول حاجه. ثاني حاجه غادي يولي عندك ان نون كومبرومون. هنايا شتي شحال من بروفيل تيب. دونك مثلا الا كنتي عاد بادي لو بروجي ديالك، دونك غادي تضطر انك تدوز كتمسح في هادشي كله. وشويه دابا اوروزمون هاد لا فيرسيون الجديده تقدر تسيليكسيوني كلشي وتسيليكسيوني وتسوبريمي كلشي دان سولكو. اما لا فيرسيون القديمه خصك تعزل بروفيل بار بروفيل وتبقى كتعزل تمايا بحال هكا، وتصدق عاوتاني مضيع الوقت. داكشي اللي ربحتيه كتصدق مضيعو. وبالنسبه للسؤال ديال الاخ هادشي كله هو باغيه باش يكالكولي لي تيراسمون، انا كنقول ليه الا كنتي ديجا بديتي البروجي ديالك هنايا راه تقدر تجبد لي تيراسمون ديالك تو سامبلومون من هنايا. الا كان غير على لي تيراسمون انا متفق معاك، اما الا كان على الكورد شوسي انا متفق معاك تاكسبورتيه للكورد شوسي. علاش؟ حيت او نيفو ديال مونسورا او لا اوتو بيست راه تقدر تافيكتي ان بروفيل تيب اللي انت مصايبو، وتقدر تجي ديريكتومون لهنا وتقدر تخرج له هنا تقول له ماتيريو باغ بروفيل مثلا، وغادي يخرج لك لي ماتيريو ديالك كل حاجه باغ بروفيل. يخرجها لك ديطايي وبلا ما تدخل نتايا وتبدا كتحسبها مانويلمون. هي مزيان الواحد يحسب مانويلمون، ولكن كاين في لي دوسيي الكبار اللي كيكونوا مثلا فيهم 70 80 كيلومتر، دونك راه غادي يولي ان طرافاي اللي هو صعيب شي شويه. دونك من الاحسن الواحد يصايب ان بيتي تيب مقادو يصايب الكورت شوسي ديالو سواء في اوتو بيست او لا في مونسورا. كيقدروا يعطيوك مثلا ريزولتا. هنا كيقول لك فوليوم ديال لي كوش، هنا لي ديبلي ولي رومبلي، هنا كوش باغ بروفيل مثلا، وكتعطيه لو بروجي ديالك لاكس ديالك وهو كيخرج لك ان طابلو. انا في هذا لو كا بيان سور ما عندناش دي كوش عادي دونك ماشي مشكل، ولكن من بعد ان شاء الله في داك لا فورماسيون ديال دي دوبلومون دابا نوريكم كيفاش كنديروا نخرجوا لي ريزولتا ديريكتومون من اللوجيسيال. وكنتمنى نكون جاوبت على السؤال، و الى الحصه القادمه ان شاء الله.